معكم يا جماعة، رجعنا لكم فيديو جديد على قناتنا باليوتيوب نينجا واي. تنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات، دعمنا بزر اللايك. اوكي يا جماعة، رجعنا لكم فيديو جديد. قولوا هذه سلسلة جديدة من ماينكرافت. تذكروا قبل هبطت لكم في ماينكرافت حلقة الواحد ما لقيتش عليها حتى شي، قلت خلينا نعاودها السلسلة وبركي تجي عليها دعم. اوكي يا جماعة، السلسلة ذي باش نبداو من الاول. نبداو كيف ماينكرافت عادي، نبداو ديما كسر واحد الخشب من الاول ونبنيو الدار يعني نحاول يا جماعة كان عندكم اي اقتراحات كي حاجات نعملها حاجتكم نعملها في السلسلة ذي، اكتبولي في الكومنتات نشوفهم ونعملهم ان شاء الله. يا جماعة كان اللي يحب فري فاير ويحب اللعبة ذيك يقول لي نحبك ترجع تهبط على فري فاير، نرجع نهبط عليه وان شاء الله نرجع اوكي ونرجع الحماس متاعنا. اوكي يا جماعة، حاليا بخليف كل شيء، ما عملت شيء انا مازلت كي دخلت الواحد، اما كي شفت حاليا شفتها وحبيت نمشي لها. اوكي هذه هي يا جماعة، شفتها قصب السكر. لازم يا جماعة تويكا ثي باش نبني الدار مادام هو موجود لهنا، انا باش نبني الدار لهنا قدام الغابة غادي وشوف. حاليا نحلل الخشب متاعي، نحلله الكل، نبنيو كرافتنج تيبل. حاليا يزي هاك نحط الكرافتنج تيبل لهنا. ياب توكا لازمني نحوط كي طرف الدار متاعي باش ما كما كفانيش الخشب يا جماعة. نرجع عادي جدا، نرجع نمد من الغابة. كفانيش يعني خشب، نرجع نمد طرف خشب ونرجع لكم. اوكي يا جماعة، كيف ما تشوفوا رجعنا ونحاول تويكا جب 22 خشب، نحاول نحوط الواحد كل. اوكي يا جماعة، جابتني ستاك ونص محسوب، نحوط بيه الواحد. اوكي يا جماعة، منشن عليها ياس السقف متاع الدار جاست خاطر كما تعرفوا يا جماعة السقف كي يبدا عالي ما عنده علاش يكون عالي، خاطر واحد اصلا هي انا مثال الشخصية متاعك شخصية عادية تبدا عندها زوز بلوكات على الماكس، تبدا لازمها يبدا هكا عادي جدا. شفتوا يا جماعة، هذاك اللي نحطوه زوز يزي. كي يا جماعة لحظة بقى نبني باب حتى لهنا. اوكي يا جماعة، حاليا بنينا الباب متاعنا، باش نبنيو ما تعرفوا باتن، نحطو الباتن لهنا. اوكي حاليا يا جماعة هكا مادام مازال بكري نمشي نشوف خروف باش نحطو واحد، نشوف الصوف متاعه باش نبني فرش. ليتس جو يا جماعة.
زدت ما استكشفتش البلاصة يا جماعة، على ذاك تعذوني. كل لقينا قرية يا جماعة ولا هكاك ايه، في ساعة نمشوا لها وحاولوا نشوفوا بحذايا كهف ولا هكاك نقبوا منه. كي يا جماعة ذي مزيت الحلقة يعني الأولى متاعنا، على ذاك ما نيش نعملوا بها فيها باش حاجات الواحد اللي باش نعملوها اللي حكيت نسامبل نبنيو دا كتذيك. اوكي يا جماعة، في لقيت الخشب اللي حاجتي بيه، الحاجات اللي حاجتي بها ما عنديش باش نبني كرافتنج تيبل حاليا، خاطر ما جبتش الكرافتنج تيبل معايا. نبني واحد، نبني الحاجات اللي حاجتي بها حاليا يا جماعة، خاطر باش نحتاج الفحم بالك باش نبني الواحد شموع باش نمد الفحم باش زاد. حاولي باش نلقى من الفحم نمده. اللي مستمتع يا جماعة يحط اللايك، تنساش الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات. اوكي يا جماعة، قربنا من نوصل 20 مشترك، ان شاء الله تشتركوا. زادنا كان زوز اشتراكاتك اهو. اللي كان عجبتك سلسلة ماينكرافت ولكن تحب اي سلسلة واحدة اخرى من في القناة، تنساش الاشتراك وتكتبلنا في الكومنتات شناهي السلسلة اللي تحبوا عليها وشناهي اللعبة. نحاول بكل جهد نحاول نلبي كل الطلبات. نزلوا كافتنج تيبل معانا يا جماعة. طيب كان نمشي نزيدو نلوجو على الواحد، تلزمني نبيت الليلة ذي ومن الحاج. كي يقول نوقف لانين نشوفو البلاصة اللي حاجتنا بيها. اوكي يا جماعة، لقينا واحد. اوه، قصت برشا قلوب. اوكي، كنتقلق فيكم هذيا يا جماعة باش ما تشوفوش نتوما القلوب، حاولت نبعدها شوية. اوكي، نقل الخوف هذايا ونجيب الصوف متاعو ونبني. باهي، حاليا لقيت صوف. اوكي، 3 يا جماعة. اوكي يا جماعة، حتى كنحاول نرجع للدار متاعي باش ما نتعرضش لحتى حادث، باش ما نموتش. حاليا نغزو يا جماعة، دمي صايي قعدوا لي 3 قلوب. اوه ماي جاد. اوكي، سبنت. اوكي، نحاول نلم الواحد بتاعي خاطر انا كنت عندي 3 قلوب هكاهو. يا جماعة باش نروح للدار نبني صندوق نحط فيه الواحد من الحاجات بيه الكل، ولكن نمشي للواحد.
صندوق. بنينا صندوق يا جماعة نحطو فيه الوحدة متاعنا الكل. صندوق نحطوه في الكون. نحطو فيه كل شيء محسوب. اوكي نهزو السيف يا جماعة معانا حاجة نقتلو الواحد احنا. اوكي يا جماعة ما دام الواحد هذوما يا جماعة حكايتهم وهي اني لازم بعدهم مثال على بعضهم هكايا. اوه ماي جاد يا جماعة غثيث. قتلتو يا جماعة. دول هنا هكا يا جماعة. كي باش الكل نستنفع منهم. جيبولي باش كي يا جماعة هكا لازمني برشا خرفان باش نبني منهم. شفتو يا جماعة ذاك الأكحل لازمني نجيه ونقتلو كان نجم. دبته في بلوكيت. هكا هي يا جماعة في بالي. نو نسيتها. اوكي ما لمتنو شي ذولي و قتلت منش قاعد نشوف في شي بصراحة. ذولي كيكة وكهو هدا الدم تاعي الكل. حاول نرجع للدار نتاعي تعدى الليل هذايا وغدوة نمشي نشوف حاجة حيوانات نقتلهم وناكل من ريحة تاعهم خاطر حاس روحي باش نموت. اوكي TNT. اوكي هو باش ناكل لحم الزومبي هو يجوع باش نهز بيه نحاول نهز بيه الواحد تشبي مش قاعد يزيد. It's problem. اوكي يا جماعة تويكا باش نحاولوا انو نزرعوا الواحد. نزرعوا الشجر اوكي باش تنبتوا غدوة كان نمدو منها الواحد. نمد منها الخشب اللي حاجتي بيه شيء.
كي تو يظهرلي باش نرجع الأغراض متاعي الكل الصندوق. شوفوا يا جماعة توكا باش نمشي على ايديا كان قتلني ميسيرش. نمشي نشوف واحد. اوكي مت. I didn't hear for I am stupid. Okay, what's happening? No. غثيث. هذا يا جماعة بالحق غثيث. تعال يا حبيبي تعال. تفضل. ايش تحب تعملي؟ تبي يعملي شي يعني؟ هو بدأ. ليش تحب انت؟ زي ما هذا الدواء. ناكل في حاجة تضر. اوكي يا جماعة المغامرة تاعنا توك قبل موت. توي كان نمشي نوجع الواحد عالصوف وكل شيء. ان شاء الله يا جماعة ان شاء الله حاجة الوحيدة حاجة من الحاجات اللي نأمن انها يعني تنفع هي هذم يا جماعة. هذوما كان يمتوا نشوف الواحد نولي نجم نصنع خريطة. الخريطة كما تعرفوا نجم نشوف فيها كل شيء في الماب. يعني هذيك تنجم نشوف بها الواحد. واحد لهنا زيادة حطوهم غادي باش كان باش نجمعهم مع بعض. هي يا جماعة الخريطة تنجم نشوف فماش قرية ولا واحد يعني أي حاجة ولا كهف ولا كل شيء. وذيك هي حاجة من أحسن مميزات الواحد هذاك. بصراحة يظهرلي حاجة الوحيدة هو اللي يعملها بخلاف السكر اللي تنجم تعمل بيه الجاتو والواحد والحكاية هذوك. خنزير تاك باش نقتلو هذا. اوكي يا جماعة كل شيء مش قاعد يجيني تو. اوكي بكي قاعد نقتل مش قاعد نخفي حد شيء. ناش سبحان الله. تنحاول.
فما لهنا زاد يا جماعة. كي يا جماعة توكي باش نمشي ذولي ناخذ من هذمكم شوية لين الاخرين يعملوا، ناخذ منهم ونعملهم خريطة، خاطر لازمني توكي بالحق نعرف بلاصة الواحد، بلاصة يعني الكهف ولا واحد ولا قرية ولا كل شيء. ما عادش جملة نبدأ نمشي في المجهول ومنيش عارف شي، ما نجمش، لازمني نبدأ عندي وجهة باش نمشي لها ننزل اللي فيهم كل شيء. حاليا استنى يا جماعة قبل ما نمشي نهز شوف قديش لازمها هاي. ثلاثة وتسعة. حسيت برشا. كي نقولوا يا جماعة نقولوا 27. لازمني 1 2 3 4 5 6 7. مانيش نستعملهم هذوما، نحط واحدة لهنا واحدة غاديك دي نتعمل الكل كيف العادة يا جماعة. لازمني نقتلو ما عادش يجيني. كي المرة هذي انا باش ندوكا شوية عليه ونجيه من فوق. واو ما حاولت ما نجمتش. ناكلو شوي باش نرفع الطاقة متاعنا. ضروري يا جماعة قريب توفى الحلقة متاعنا، متنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات، دعمنا بزر لايك. نقتل الغثيث هذا وننهيو الحلقة. قتلناه يا جماعة. اوكي هذه كانت الحلقة تاعنا. الحلقة الجاية ان شاء الله نوريكم كيفاش كملنا الواحد هذا كل. اوكي يا جماعة، بخلاف اني ما عادش مهتم باللايكات وبالاشتراكات وكل شيء، باش تعطيكم الحلقة هذه الحلقة الاولى، وباش تعطيكم بعدها طول الحلقة الثانية. باي باي.